حين يصير الفكر في مدينة، حين يصير الفكر في مدينة مسطحا كحدوة الحصان، مدورا كحدوة الحصان، وتستطيع أي بندقية يرفعها جبان أن تسحق الإنسان. حين تصير بلدة بأسرها مصيدة والناس كالفئران، وتصبح الجرائد الموجهة أوراق نعي تملأ الحيطان، يموت كل شيء، يموت كل شيء، الماء والنبات والأصوات والألوان. تهاجر الأشجار من جذورها، يهرب من مكانه المكان، وينتهي الإنسان. تركت أهلي، والله شيء تعب، يعني الواحد بتعب نفسيا. الغربة بتأثر على الواحد، ما بيقعد بيعرف مين معه، مين حواليه، ما بيقعد بيعرف مين أهله، مين ناسه، مين أصحابه، فهالشيء أثر علي سلبيا. أتوقع كثير منا من نحن السوريين إذا بيكون معه أمه أتوقع يلاقي وطنه. وأهم شيء هون بفتقدوا إنه صوت الأذان، يعني هون ما في أذان، هذا أكثر شيء بحسسك إنه أنت غريب. ما زلت أحس إنه في جو بارد اليوم، فأنا جوانيتي أبرد من هيك كثير. لا تسأل عن جرح العمر كله جراح، لا تسأل عن حل ضاع الحلم وراح، راح هيك ضلك عم تفتح قلبك لكل حدا وحامل جرحك وماشي بهالمدى، يمكن شي هوى يرجعنا سوا ويغمرنا الحنين. رغم كل اللي شفتوه لسه في أمل، في أمل إن شاء الله، في أمل، في أمل، رح ترجع سوريا، في أمل.